مطيشه شحال؟ 40. 40. 40 ريال؟ اه. هيا وليدي. انا ما دخلنا ب 36. شباب 40. الدلع ب 10. 12. 12 ريال. وديها 10. 12. 12 ريال. والبصله 13. وصلت 13 ريال. البصله هذا كاع غالي. وداك الحرام ديال التفاح. لقيت تفاح 40 ولا 60؟ 40. ايوا لانني هناك ضعيف الحالة، ما عندي لا فلوس لا كسوة مزيانة لا والو، ولكن ملي كنشوفهم دوك اللي كانوا قل مني أجرة في الخدمة وكانوا قل مني لا جهد ولا في أي حاجة، دابا ولاو حسن مني أنا، لأنني أنا الضمير ديالي بغى هداك الشيء. هادوك كانوا قل مني واليوم صحوا كتار عليا في داك الشيء ديال اللبس أو فلوس أو أي حاجة، كانوا هما يقل مني أنا واليوم سمحوا كتر مني أنا. أنا خصني على كل حال أنا شي contrat أو شي مشكلة باش أنا نصبح إما بحالي بحالهم إما أحسن منهم.